بتقولوا بمصر موهبه بنت اللذينه وموهبه بنت لا بنقول اكتر بكده بس ما ينفعش نقول عشان احنا في برنامج نخليها بنت اللذينه وانت تخيل اللي هي الرقابه ممكن تشيله اوكي ماشي مصريين بقى ايوه فاهمين بقى مش معقول والله بجد ايقاع كتابه تصدق انا لو ما عنديش موهبه التمثيل والرسم كانت دي اول موهبه احب اكون انا بعملها